الله كلنا فكان انين من نامتنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقينا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الإسلام، اللهم وحد صفوفنا، اللهم وحد كلماتنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا.